امي كانت تحضرنا الصفوف، وانا اليوم رح اعمل لبناتي واستخدم زبده لورباك لتعطيه المذاق الرائع. شوفوا شو سهل. 3 اكواب من طحين الفرخه سميدي ناعم، كوب طحين ابيض، كوبين سكر، معلقتين طعام كركم، 3 معالق صغيره بيكنج باودر، معلقتين طعام روب بحراره الغرفه، كوب حليب، كوبين مي دافيين. نسيح الزبده، كوب من زبده لورباك تقريبا 120 جرام، حليب دافي، شويه فانيليا. منرش القالب زبده، شويه طحين، منزين باللوز، منريحه نص ساعة وبعدين على الفرن، على فرن حامي تقريبا نص ساعة، بس ليستوي منحمره من فوق، بس ليبرد منقطعه. كتير سهل وطيب، لازم تجربوه.